كريستيانو رونالدو طلق واحد الحملة في الانستغرام بانه غادي يفتح واحد القناة في اليوتيوب. مباشرة بعد هذا الاعلان يعني لقى واحد الاقبال كبير من طرف الجمهور ديالو، لدرجة ان القناة وصلت لواحد العدد كبير من المتابعين اللي يفوق 6 الملايين. الحدود اللحظة راه وصل 7.4 ملايين. يعني ما كتشوفوا دخلنا لهاد القناة هذه لا في اليوتيوب، فاتح ال live وكدير مقارنة معاه، يعني المقارنة مع اللاعب كريستيانو رونالدو ومستر بيست. مستر بيست هو يعني مشهور، هو اكبر واحد عنده متابعين في يوتيوب. وغادي يشوفوا واش هاد القناة ديال رونالدو اللي تفتحات هادي 7 السوايع كما كتشوفوا واش غادي تتنافس لينا هاد القناة ديال مستر بيست، ويعني شحال ديال الوقت باش غادي توصلها. غالبا غادي تكون يعني واحد 3 ايام ولا 4 تنظن. الا بقات غادية بهاد الوتيره هادي راه غادي تعادل القناة ديال مستر بيست اللي وصلت تقريبا 311 مليون. كما كتشوفوا هنا المتابعين ديال كريستيانو رونالدو تقريبا راه كل ثانية كيتزاد ب 1000 متابع ولا 2000 متابع. يعني دابا غير هادشي باش درت الفيديو دابا، هادشي باش كنهضر هاد الدقيقة هادي، يعني شحال وصلت ديال المتابعين. يعني دابا راه هو ال live كل يعني اللاعب كريستيانو شوف شحال كيتزاد ومستر بيست شحال باش كيتزاد، يعني راه كيضاعفوا بزاف في عدد المتابعين. وكما كتشوفوا راه غير 7 السوايع هادي باش فتح القناة ووصل 7.9 المليون. يعني تقريبا في هاد اللحظة هادي غادي يكون وصل 8 ديال المليون ديال المتابعين. كما كتشوفوا القناة ديالو الا بغيتي تكتبها كتكتب غير UR كريستيانو، كتدخل ليها كتعطيك دي مباشرة القناة. يعني دابا هادشي باش كريا القناة راه لاح فيها تقريبا 18 فيديو. كما كتشوفوا الفيديوهات ديالو يعني كيهضر على الانشطة اللي دار، هو مشى هنا تصور هنا. الفيديوهات ديالو راه شوف دابا شحال باش تلاحو تقريبا 8 د السوايع، ما كان غير 2 المليون، 4 المليون، 1 المليون، 1 مليون مشاهدة، 800,000، 800,000، 700,000، 3.5 المليون. يعني راه غادي في تطور كبير اللي هو كبير بزاف. وعطيونا في التعاليق شحال ديال الوقت باش كريستيانو رونالدو غادي يوصل مستر بيست.